صباح الخير guys. انا يلا فقت من النعاس وفات الحال، هادي دابا غتكون شي 11، 11 ونص، 11، 11 ونص ولا 12. فماشي انا باقي لا فقت من النعاس، باقي سيمانه les examens yeah، وما عرفتش واش عارفين عليا هاد القضيه، ولكن انا ما كان préparer حتى للدقيقه 90، وانا عارفه هذه بلي حاجة خايبه، ولكن بالنسبة لي حاجة زوينه، لحقاش انا في ال droit ما كنقدرش، بحال دابا ما نقدرش نبدا ن préparer من الاول ال cours اللي درنا نحفظو، لحقاش غادي ننساه، او ال cours اللي درنا زعما ن résumer ه وداكشي. فهاد الشيء علاش كنخلي ديما داكشي حتى الاخر، باش حتى الدقيقة 90 ونجبد نقرا نحفظ نمشي ندوز بخير، لحقاش الا مشيت حفظت من الاول غادي ننسى ونعاود ثاني نبدا نحفظ ونبدا ندير خدمة معاوده. هادشي علاش انا ديما كنخلي القراية حتى الاخر. وباقي سيمانه guys على les examens. عندي الخميس 1 في الشهر، واليوم ما عرفتش شحال في الشهر، ولكن اليوم تا هو الخميس. فقلت علاش لي ما نديرش لكم vlog، وهاد ال vlog غادي دوزو معايا فيه كاع هاد النهارات فاش نكون كن préparer، نوريكم كيفاش كن préparer، كيفاش كندير mes résumés وداكشي كامل، وباش نت motiva نيت. so دابا اول حاجة غادي نمشي ندير، so guys، اول حاجة دابا غادي خصني نمشي نشري شي حاجات خاصيني، وعاد نجي نفطر ونبدا ال prépa. normalement كيكون عندي stage، ولكن انا ما مشيتش لل stage. علاش؟ لحقاش les examens هما الاولين، stage ماشي مشكل. I'm back guys. خديت صراحة داكشي اللي كان خاصني، وخديت واحد جوج ما خاصنيش ولكن خديتهم، ولكن صراحة خاصني ماشي ما خاصنيش. so guys، خديت داكشي باش نتلاها فاش نكون كنقرا، chips، Snickers، داكشي الاخر. وخديت واحد جوج بانوا ليا في بيم guys. خديت هذا ديال بيس، lip gloss، lip oil هو، ولكن كيجي صراحة بحال ال gloss كديروه فوق من العكر غا. هذا باش زوين، كي فيه هذا vitamine E و jojoba oil. so yeah، هذا كان داير 20 درهم. وخديت هذا ديال Flormar، هذا normalement لا بغيتو تمشيو، هادي une base ديال Flormar، لا بغيتو تمشيو تاخذوها من Flormar غادي تاخذوها بشي 25 درهم اولا 30 درهم، وهما في بيم كيبيعوها ب 20 درهم، يعني ناقصه 5 درهم. ف yep، شفتها وانا نقول خصني ناخذها، déjà ما عنديش la base كانت قادت ليا، so بجوجهم كنحتاجهم. déjà دابا قنان فيه كنشفو. so déjà كان خصني lip gloss لحقاش ديالي قرب يسالي، و هذا ما عنديش من الاول. so yeah guys، هادشي اللي خديت. دابا غادي نطلعو نفطرو ونجلسو نقراو. صباح الخير guys. I'm so sorry، البارح ما صورت لكم والو، لحقاش صورت لكم غير الصباح البارح، لحقاش البارح العشية كاملة اللي صورت لكم بقيت نهار كاملو حتى الليل حتى نعست وانا جالسة شاده غير PC خدامه في ال PFE، فصراحة ما كان ما نصور لكم. so yeah، داكشي علاش ما صورتش لكم. واليوم غادا لل stage، لحقاش 2 jours ما مشيتش، بقيت خدامه في PFE، واليوم guys غادي نمشي لل stage. شوفوا guys l'effet ديال هذاك ال gloss اللي وريتكم البارح، راه وريتو لكم حتى في انستغرام، كيجي زوين. so guys، انا دابا غادا لل stage، وفي stage غادي خصني نطبع شي وراق وشي حاجات ال PFE ديالي. by the way guys، اليوم غادي نمشي لاسفي، لحقاش نمشي لاسفي. علاش guys؟ باش نمشي باش نقرا، لحقاش فاش كنبقى هنا في الجديدة كنبقى ملاهيه، نخرج نتسخر هنا، نمشي نجيب هادي، نمشي نشري هادي. par contre فاش كنمشي لاسفي صافي كنمشي كنسد عليا في بيتي tranquille، ما كاين اللي كيسد عليا راسي، كنقرا على خاطري. فهادشي guys علاش غادي نمشي اليوم لاسفي. فغادي نخرج من stage، غادي نجي نتغدى، après غنشد طريق الاسفي، عاد غادي نكمل القراية ديالي والحفاظه ديالي. guys، انا خرجت مشيت لل stage وما لقيت حتى شي واحد. ال service اللي خدامه فيه انا ما لقيتهمش اليوم صراحة. بس بما انني ما لقيت حتى شي واحد في ال service ديالي وكان بامكاني انني نمشي لواحد le service واحد اخر، فضلت انني نخرج. وكيف ما العادة فيما كنكون غادا الاسفي، اختي كتوصيني على شي حاجه. دابا وصلتني ندوز لل Bricoman، باغا شي شجيرات دوك اللي كيتحطوا في الدار. اختي دابا كتفرش في دارها وداكشي، دوك الشجيرات اللي كيتحطوا في الدار بحال هكا في حدا الصالون وداكشي. فدابا غادي ندخل ناخذهم ليها ونشوف شي تريات وشي حاجة باغا تاخذها. ف yep، بما انني اليوم ما زعما ما كاين لا stage لا حتى شي حاجه، تهنيت صراحه. اليوم الجمعه، نمشي نقضي داكشي اللي خاصني ونمشي لاسفي بكري باش يبقى لي الوقت نحفظ. خديت ليها داكشي اللي كان خصها، خديت لها papier peint كيف ما شفتو، خديت لها papier hygiénique، ما عرفتش الاخر عاد فكرات papier hygiénique. خديت ليها شنو اخر؟ خديت لها papier peint، اللصقه باش كنلصقوا papier peint، خديت لها ديك الغريسه، وباقي واقيلا باغا تاخذ LED light حتى المرة اخرى ناخذهم. لا عيت، اوف. كلكم خصكم اخت بحالي انا. وشو غندير هادشي من جديدة حتى الاسفي؟ كتعرفني زعما جاية الاسفي، خصني مابقاش نقول لها، خصها ضروري تقول لي دوزي هنا وخدي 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 وخدي. سخفت. So guys، دابا غادي نمشيو للدار، غادي نمشي ناكل ونجمع حوايجي ونمشي لاسفي. I'm gonna disappear without ever making a single friend because no one else cares about me. Because no one else cares about, cares about, cares about, cares about, cares about. So guys، من بعد ما انني بقيت خدامه الليل كامل في ال PFE، قلت ندير واحد ال pause ونوض نطيب ما ناكل، وداكشي اللي درت. ودابا غادي نطيب داكشي اللي موالفه ديما كنطيب، الحاجة الوحيدة اللي كنعرف ليها les pâtes. ديما ما كنحملش نقي البصله تفو. المهم قطعت la dinde و بلا ما كنشرح لكم لحقاش داكشي بس اللي كنديرو كاع البنات كيعرفوا، juste كندير الزيت والعطريه في داكشي. المهم راه غادي نوريكم كلشي في la vidéo، فماشي شي حاجة اللي صعيبه. وقلت هكا باش ندير شوية pause ونرتاح، لحقاش الا بقيت كنقرا continu déjà ال PC كيضرني بزاف في عينيا، واكثر partie ضراتني اولا اكثر partie عذبتني durant هاد la période كاملة وهي فاش كنت خدامه في ال PFE، لحقاش vraiment عينيا ضروني بزاف بال PC، كان كيخصني نبقى جالسة قدامه السوايع والسوايع، نهارات كاع نهارات اللي ما كنتش كنصور لكم، vraiment كنت كنبقى غير قدام ال PC النهار كامل. So هادشي اللي كندير. ومهم الطياب ديالي انا راه هكا كيفاش كندير ليه، وكيف ما جا كناكلو، ما كنبقاش نتشرط لحقاش كنت ميته بالجوع. Keep on falling into pieces every day. You don't need me in the way that I need you. من ديما كتبقاو تسولوني guys كيفاش كندير les résumés. ها هما، كنشد des pages اولا داش من des pages، كنشد des feuilles blanches بحال هكا، كنكتب السمية ديال ال module، السمية ديال الدروس اللي كاينين في داك ال module، وكنبقى نلخصهم بحال هكا، كنخدم باللوان وكندير résumé ديالي بوحديتي، ما كنحملش نبقى ناخذ des résumés من عند des personnes وحدين اخرين. Voilà، كندير des schémas، كندير des couleurs، كنلون داكشي ب des fluorescents باش فاش نكون كنحفظ يجيني داكشي ساهل ودغيا نعقل على هادشي نهار les examens، خصوصا الا كانوا les couleurs كيفتح ليا النفس اصلا في الحفاظه. Donc هادشي اللي كندير، كنشد des feuilles بحال هكاك blanches، كنغرافيهم مع بعضياتهم وكندير فيهم résumé ديال ال module كاملو باش ما نبقاش نكثر في الكتوبه، ما نبقاش نكثر في الوراق. صافي، هذيك الا كنت باغا نحفظ module كنهز غير هادي بوحده وكنحيد من حدايا الكتوبه باش نتموتيفا انني نحفظ. Voilà، l'autre module حتى هو la même chose اللي درت فيه، هانتوما كيف ما كتشوفوا ال droit des sûretés، هذا هو السمية ديال ال module، درت فيه كاع. تلخيص درت des schémas كيف ما كتشوفوا، وكان صغيور شوية هذا ال module، ولكن الصراحة انا حاولت نصغرو. donc صافي، هادو هما les résumés. كان باقي ليا module واحد، كنت غادي نخلي résumé اخر زعما étape لحقاش كان ساهل. دابا غادي ندوزو لل planning. ضروري كنت خصني ندير planning لحقاش ما بقاش ليا الوقت، كان بقى ليا 4 jours ولا مع 3 jours. donc بديت كنصوب فيه. اول حاجة كنكتب السمية ديال planning، كنكتب شحال باقية من نهار. هنا كنت كنحسب في النهارات باش تعرفوني مكلخه، بقيت كنحسب في النهارات. صافي، كندير واحد ال petit schéma وكنبدا نكتب دوك les objectifs اللي خصني نديرهم وكل نهار شنو خصني ندير فيه، وكنبدا ندير حدا كل objectif كندير واحد ال petite case باش كنكوشيها فاش كان effectuer ديك la tâche. donc هذا ما كان. voilà، كيف ما كتشوفوا، كيف ما قلت لكم، قدام كل حاجة كندير petite case باش كنبقى نتسنى غير امتى تجي la fin journée باش نكوشيها، وهكا صراحة كنبقى motivée. ومرة كندير ديك la tâche، مرة ما كنديرهمش على حساب شنو عندي. صافي، هنا كنت تكاويت بالنعاس، كان جاني ال mood ديال النعاس، فقررت انني نحبس. اصلا كان ديك الساعة شوية الوقت فات وكنت فقت بكري وكان داز عندي النهار طويل وشديت الطريق، donc صافي حبست هنا. Good morning guys، اليوم الاثنين و I'm so sorry ما صورتش لكم البارح الصراحة شي حاجه. علاش؟ لحقاش فقت البارح الصباح، كان البارح الحد وقيلا، البارح ما عقلتش. تخيلوا انني ما بقيتش عارفه كاع النهارات شنو هما. المهم فقت البارح صراحة ما درت حتى شي حاجه، juste فقت وبقيت كنقرا واحد شويه، خدمت ال PFE. après في العشية مشيت للحمام، وفي الليل شديت الطريق الجديده. دابا انا في الجديده، فما كان صراحة ما نصور لكم، ما كانش عندي الوقت، لحقاش فاش كنجلس نصور راه vraiment كيمشي ليا الوقت كامل، وكان عندي بزاف ما يدار البارح في هادشي. so yeah، انا جيت اليوم وفقت، اليوم كان عندي stage ما مشيتش ليه الصراحه. بيت اليوم نقرا واحد شويه، بيت نسالي ال PFE بخطره، وبغيت نبدا الحفاظه. بغيت نسالي اليوم الحفاظه ديال واحد ال module. كيفاش غنسالي ال PFE وغنسالي الحفاظه ديال ال module كامل؟ ما عرفتش، ولكن ما غادي نعس حتى غادي نسالي هاد الجوج. صافي، انا قررت. so guys، اليوم فقت معطلة بزاف، هادي 12 قل القسمين، 12 قل القسمين. يلا كنت خدامه PFE ويصوني ليا ال livreur، جاب ليا واحد la commande. so غادي نمشيو دابا ناخذ ديك la commande. شوفوا انا مصيفه لحقاش كاين الحال سخون بزاف. غادي نمشيو دابا guys ناخذ ديك la commande، après غادي نرجع للدار وغنجلس نقرا. ما نمشي فين اليوم؟ صافي، اليوم غنجلس في الدار، ما غنمشي فين. 3 ايام ما نمشي فين، غنجلس في الدار، غنبقى ندير des nuits blanches. so نمشيو دابا نجيبو ديك la commande ونجلسو نقراو، نجلس نقرا. نتوما سعداتكم ساليتو. من ديما فيا واحد القاعدة خايبه، c'est que ما كنحفظ حتى للدقيقه 90. كتبقى 3 ايام، 4 ايام، يومين، نهار كاع انا كنجلس نحفظ. الحمد لله كنجيب مزيان في الاخر. ف ما كنحملش نحفظ قبل. علاش؟ لحقاش دغيا كنسى، انا دغيا كنسى، ولا حفظت ونسيت ورجعت ثاني نحفظ من الاول، هي شي ما درتو غادي نتعصب. اللهم نخليه حتى الاخر ونحفظ على خاطري. اهم حاجة هما les résumés خصهم يكونوا واجدين باش فاش نبغي نحفظ نلقى كلشي واجد، sinon باش حتى الاخر وندير résumé ونحفظ، هذه هي اللي صعيبه. so انا فيها الهضرة بزاف ويلا نتحركوا. شوفوا guys قداش، شوفوا، ما دوش على ring light، ما دوش على حوايجي تما وسبرديلاتي تما. so شوفوا قداش تنوري عليكم guys ف l'haul اللي غادي ندير، لحقاش هادشي كثير بزاف ما نقدرش نوري لكم دابا في هاد ال vlog. so yep. guys، ما عرفتش واش كنبان لكم ولا لا. غادي 9:15 guys، ودرت واحد pause واحد شويه. غادي نمشي دابا الماك ناخذ شي McFlurry ولا شي حاجه، المهم شي حاجة نفيق بها بحال هكا، لحقاش باقي غنسهر هاد الليلة بزاف. ولكن I'm so happy لحقاش قربت نسالي PFE. PFE بقى لي والو نسالي. لبست جاكيت. دابا غادي نمشيو ناخذو من ماك شي حاجه. بغيت ناخذ شي حاجة باردة بحال هكا باش نفيق، يا اما ناخذ pamplemousse يا اما غادي ناخذ McFlurry، المهم شي حاجة بحال هكا باش نفيق ونرجع ثاني guys للدار، ندوش شوية من حدا البحر يضربني البرد، ونرجع ثاني للدار نكمل الخدمة اللي باقا ليا. so we gonna work باش في الاخر نجيبو مزيان ان شاء الله وندوزو الصيف زوين. اخيرا وصلنا النهار ديال الحفاظ. ساليت ال PFE، ساليت كلشي وجلست سديت عليا وجلست كنحفظ. كيف ما نتوما عارفين الضوا فيه الحفاظه بزاف، donc كان خصني ضروري نسد عليا باش نبدا نحفظ. كاين le bénéficiaire de la sûreté et le créancier، le bénéficiaire de la sûreté et le créancier، le bénéficiaire de la sûreté et le créancier et le garant. Le garant est celui qui donne ou celui qui donne une garantie ou une sûreté، celui qui donne une garantie ou une sûreté. On l'appelle le débiteur ou le garant. Les sources، شنو هما les sources de droit de sûreté؟ Les sources de droit de sûreté وهما la loi et la jurisprudence. هادو بجوج، la loi et la jurisprudence insérées dans le code civil. La loi est insérée dans le code civil et dans une partie amenée par une ordonnance du 23 mars 2006. On trouve également des dispositions dans le code de commerce et dans le code rural. من بعد ما كنسالي ديك la partie ديال الحفاظه، كنعاود كاع داكشي اللي حفظتو، كنعاود نكتبو في شي كتاب كيكون نقي زوين مقاد. كنبدا نعاود نكتب فيه كاع داكشي اللي حفظت، لحقاش انا هكا كنحفظ، كيخصني ن apprendre داكشي، après نعاود نكتبو بحال الا كندوز في examen. Donc كنعاود كاع داكشي اللي حفظتو، كنكتبو على شكل dissertation باش نبقى عاقله. والحاجة اللي ما عقلتش عليها مزيان كنعاود نكتبها ثلاثة واربعة المرات، بحال كندير عقاب لراسي باش كنحفظ. المهم انا هادي la façon باش كنحفظ guys، وحتى la façon باش كنحفظ كندير بحال كنشرح لشي واحد باش داكشي كيدخل ليا راسي وكنبقى نقولو بالدارجه. So guys، كانت هادي la fin ديال la vidéo. كنتمنى vraiment تكونوا استفدتوا من هادشي حاجه. نتلاقاو في une autre vidéo et bisous bisous bisous، bon courage.